هفضل ماشي ساكت كده؟ امال ايه بقى، عايز اخرج واشم هوا معاكي. مش الخساره هي اللي مضايقاني، مع اني بقالي سنين كتير قوي ما خسرتش ماتش. وايه المشكله يا علي؟ لازم تخسر مره عشان ترجع تكسب. الحياه مكسب وخساره. عندك حق. قول لي بقى، ايه اللي مضايقك تاني غير الخساره؟ الراجل اللي جالك وشديت معاه؟ 100,000 حاجه مضايقاني. انا خسرت الكبير النهارده، ما كانتش الماتش. انا خسرت الكبيره كانت في اهلي وناسي. ابويا واخواتي اللي كنت فاكرهم ظهري وسندي اتجمعوا عليا وشايلوني غلط الدنيا كله، مع ان انا كان كل هم اكبرهم واحميهم. مش يمكن يكون عندهم حق؟ جايز، وجايز كمان اكون انا يعني سيد عن حاجه، بس جل من قاسوا. اللي حسيته منهم النهارده عمري ما حسيته في حياتي. زي ما يكونوا كانوا مستنيين لغلطه، زي ما بيقولوا يعني العجل لما بيقع تكتر سكاكينه. اكتر حاجه وجعتني ان ابويا كسرني قدام الغريب. عارفه ده معناه ايه؟ عارفه طبعا، لاني مجرباها قبل كده، بس من اخويا لما كان عايز يبيعني العظيم. احنا لازم نروح المستشفى نطمن على الجرح ده. تخافيش، انا متعود على كده. عارفه، انا بقالي 7 سنين متجوز، عمرها ما طبطبت على جرحي ولا حتى وستني بكلمه زي ما بتعمل انت دلوقتي. ممكن اسالك سؤال بس تجاوبني بصراحه؟ هو انت ما بتحبش مراتك؟ لا، اتجوزتها بالعمر. ابويا قال لي اتجوزها، يعني هي بنت عمتي. قال لي عمتك شريكة معايا في التجاره والفلوس، اتجوزها عشان ما ينفعش حد غريب يخش ما بيننا. في حد يقبل يعمل كده؟ انا طول عمري مسحول في الشغل، كان كل هم اكبر التجاره واحافظ عليها. الحاجه الوحيده اللي كنت بطلع فيها اهم هي الملاكمه. عمري لا حبيت ولا اتحبيت. حتى لما جيت اتجوز قلت لا تتجوز اللي ابوك اختارها لك، كبر التجاره ومصلحتهم مع الكل. في الاخر يعني بنت عمتك على فصلها وفصلها ومكبرها على ايدك. بس اكتشفت ان انا كنت غلط، وان الجواز مش عن حب ده تاني اسوأ حاجه في الدنيا. وايه اول حاجه؟ انك تمثل انك بتحب عشان تمشي نيتك. يعني انت عمرك ما حبيت قبل كده يا علي؟ عمري. طب وليه ما خلفتش منها؟ عشان ما حبيتهاش؟ بالعكس، انا كنت بدعي ربي كل يوم انه يرزقني بحته عيل يشيل اسمي، بس ما هي ده ما كانتش بتخلف، وانا كنت مفهم ان العيب مني. انت ازاي رضيت بكل ده؟ خصوصا انك بتقول انك ما حبيتهاش. ما كنتش عاوز اكسر بخاطرها، ست يعني في الاول وفي الاخر. ما كنتش عاوز اصغرها قدام اهلي يشوفوها معيوبه. بس انا استحملت حاجات كتير. استحملت لسانها اللي عمره ما قال كلام حلو، استحملت اسلوبها، استحملت معايرتها ليا لما كانت فاكره ان انا اللي ما بخلفش قبل ما تعرف الحقيقه. بس تصدق انت ما يبانش عليك خالص. ما يبانش عليا ايه؟ من ساعة ما شفتك وانت بتساعد كل اللي حواليك وتحل لهم مشاكلهم، محدش يتخيل انك شايل كل الهموم دي جواك. عشان اتعودت اشيل واسكت، احب جوايا وما اتكلمش. يعني كنت احس ان انا لو اتكلمت ابقى ضعيف، استعيبها. ليه تستعيبها؟ اي انسان في الدنيا عنده لحظات ضعف. معاك حق،
انا اول مره اخرج اللي جوايا لحد. عمري ما اتكلمت، بس انا مبسوط ان انا اتكلمت معاكي. بجد؟ يمكن جوايا ما كانش مترتب له، بس انا بؤمن بالقدر، والقدر رمانا انا وانتي في سكه بعض. يمكن قدرنا يبقى واحد. انا لازم امشي، اتاخرت. انت بتهربي؟ مش بهرب، بس حاسه اني بعمل حاجه غلط. ليه؟ عشان انت راجل متجوز. بس انا لسه بحكي لك على حياتي. انا فاهمه اللي انت بتقوله كويس قوي، مش عايزه اتعلق بحاجه مش من حق. بس انا بني ادم وعندي احاسيس، حق احب واتحب، حقي مره واحده بس اختار. ايه الكراسه دي؟ دايما بشوفها معاكي. دي بكتب فيها حاجات. خواطر يعني؟ خواطر. ممكن اقراها؟ عيونه غامقة كأنها شايلة أسرار البحر في عز الليل، شبه أبطال الأساطير القديمة. اسمه علي كلاي. خلاص بقى يا علي. صحيح، ايه حكاية كاميليا المطربة معاك؟ كاميليا؟ مفيش حكاية ولا حاجة. ازاي بقى؟ انت راجل ملاكم ورياضي وهي ست مغنية، عارف بيتها وهي تقوم مفاتيح قلبه معايا وحاجات غريبة كده. كل الموضوع ان انا راجل سميع، بحب اسمع الغنوة الحلوة والمزيكا الحلوة، فكنت بروح عندها اسمع الغنوتين، فاصبحت زميلة. زميلة؟ ورب الناس ما اكتر من كده. سميع انت بقى. طب سمعني. لا انا قلت لك انا سميع مش مغنواتي، بس وانا قاعد مع نفسي يعني كده في اغنيه بحب ادندنها. طب دندن. ما هو انت اكيد مش تعرفيها. بتقول ايه الاغنيه؟ وفين قلبي اللي خدته معاك، وفين الضحكه واشواجي، مشيت وقفلت بابي وراك، سنين ولا همك فراجي، قول لي قلبي لو بعدك، كفايه مره ده في بعدك، وزي ما بعتني بعتك ومش عاوز اعرف الباقي. فين قلبي اللي خدته معاك، فين الضحكة واشواقي، فين قلبي اللي خدته معاك، فين الضحكة واشواقي، مشيت وقفلت بابي وراك، سنين ولا همك فراقي، قول يا قلبي لو بعدك، كفاية مرة زاد بعدك، وزي ما بعتني بعتك مش عايز اعرف الباب. فين قلبي اللي خدته معاك، فين الضحكة واشواقي، مشيت وقفلت بابي وراك. مالك يا جلال قاعد كده ليه؟ في حاجة حصلت؟ انت عايزه حاجه تحصل اكتر من اللي حصل؟ دلوقتي يا بنت الناس المعارض ولعت والعربيات اتسرقت وابوك الحاج واخد قروض من البنوك، والبنوك دي بقى هتعمل ايه لا مؤاخذه؟ هتعمل ايه؟ هتحجز على كل حاجه، مش هتسيب حد في حاله،
واحنا هنطرد بره البيت. حتى الاوضه اللي احنا كنا متبطرين عليها دي مش هنلاقيها، وانت غلبانه ما حلتكيش اي حاجه. وارجع انا بقى لشغل الرقصات والكباريهات عشان اصرف عليكي واوكلك. طب وانا في ايدي اعمله؟ في ايدك كتير كتير قوي، بس انت بصي حواليكي. علي كلاي عنده حته ارض، اي نعم متبرع بنصها لدار الايتام، بس النص التاني يسوى ملايين. ولا ماهر بيقلب من هنا ومن هنا ومقضيها. حتى سيف معاه شهادته ومعاه فلوس وعربيه. ولا ماما عندها فلوس وصيغه، وانت يا غلبانه قاعده تحت رجل ماما بتلف المحشي. طب وانت شايف ايه يا جلال؟ انا شايف ان احنا نأمن نفسنا. عايزنا نأمن نفسنا ازاي؟ عايز ننزل اشتغل معاهم وانا ما بفهمش حاجه في الشغلانه؟ عدى زمان وقال الحل صيغه امك. مالها صيغه ام؟ انت عايزني اسرق صيغه امي يا جلال؟ ومين قال ان احنا هنسرقها؟ احنا هنشيلها عندنا بس نأمن بيها نفسنا، ومش هناخدها كلها، هنكبش كبشه صغيره. لا يا جلال، انا ما اقدرش اعمل كده. طب افرضي وقعنا في مشكله انا وانتي واتعذرنا ومدينا ايدينا لاخواتك، حد هينجدنا؟ طيب افرض حد شافني وحس بيا؟ هو في حد بيشوفك ولا يحس بيكي في البيت ده غير انا؟ هما دلوقتي عاملين زي الفرخه الدايخه، مش شايفين قدامهم. يبقى نضرب ضربتنا لا من شاف ولا من دري. وعلى رأي المثل، لو خرب بيت ابوك خد لك منه قالب. فكري يا همت، فكري عشان خاطرنا. انا هنزل اصلي وادعي لك ربنا يهديكي ويلهمك الصواب ويسترها معانا. صفوان، روح خد يلا، انت رايح فين؟ روح. خد بكلمك. مالك يا بنت؟ شفت قرد ولا ايه؟ فين اختي؟ اختك مش هنا. انا عارف انها مش هنا. فين مكانها؟ ما اعرفش. تعتمدهم عليا يا بنت ولا ايه؟ نزل ايدك دي بدل بساط ولم عليك الناس. قسما بالله قبل ما صوتك يطلع لكم مصف دمك. تعالي لي في الواسع قولي لي فين روح؟ انت فين روح؟ ايه ده ايه ده ايه ده؟ انت جاي يا اخويا تتهجم عليا في بيتي ولا ايه؟ ولا انا عشان سكت لك قبل كده؟ لا انا جاي ادور على اختي لحمي. والله العظيم لو ما مشيت دلوقتي للم عليك الجيران واعمل لك فضيحه. يلا يا اخويا، اله الدنيا تنطر لك والارض تخدر لك. خليكي فاكره يا فنانه ان انا جيت لك وانا على حق، وانت ردتيني بشوقي. بالسلامه، ورينا عرض كتافك.